عليكم. عليكم السلام. مساء السعادة والفل والريحان. مساء الورد والمطر، مساء الهدى و فهد، صح؟ كيفك اخوي عبد الله؟ هلا مرحبا فهد نفيعي. من الطائف. من الطائف، حياك الله يا فهد. يا مرحبا. في البداية طبعا تحية مع الطرب الفل والورد الريحان لإذاعة جدة، جميع القائمين على هذا البرنامج وجميع المستمعين. ولك وللمستمعين الكرام دائما وابدا. على فكرة يعني الطائف، من يوم ما تدخل الطائف من الهدى تبدأ تشم رائحة الزهور والورود والأشجار والمطر. يعني الطائف تتميز بهذا الشيء. ربما بعض مناطق مملكتنا الغالية أو المدن تكون جميلة رائعة، ولكن تختلف عن الطائف. دائما أول ما يبادرك الزراعة، الزهور، الورود، العصافير، الطيور، الأجواء الجميلة، المطر، الندى، الضباب، أشياء جميلة حقيقة. هذا من ذوق أخوي عبد الله. يخليك ربي، تسلم. تفضل يا فهد. الحقيقة عندي شيلة كتبتها من حوالي ساعة كذا، إن شاء الله أنها تنال على رضاكم ورضا المستمعين. إن شاء الله. نشيل معاك؟ والله تفضل. طبعا هي بعنوان ما أدري. يا سلام، تفضل يا فهد. ما أدري فيها والملك فينا حاجة. يلا الله. من يوم حطوا لهم قفلا ومفتاحي، نزلت بحر الهوى وصار أمواجه، من المثالين شعشع نور الإصباح، من أول جيلنا ساعة ونتواجه، ويبقى معي عايش أياما ولو راحي، يا ما تثنى علي ويضحك حجاجه، من خصله الغالي وتفداها الأرواح، صوته مميز ولو جا صوت الأجاجه، يزيد عطر الورود وعطر فواحي، يمون والله ما نسعى لي حراجه، واذكر لا جيت قصر وقعت افراحي، كم واحد جالي يمه يرجع دراجه، العقل يزن بلد ولفه وشاحي، القلب شماه وحبه يضوي سراجه، والرمش لا سالها ما تفتن وذباحي، ألا مثل هذا أنا دايم بحاجة، لو كان حطوا لهم قفلا ونفتاحي، لو كان حطوا لهم قفلا ونفتاحي. وانت سالم وغانم، صح لسانك. يعطيك العافية يا فهد على هالشيلة الجميلة. حقيقة شيلاتك حلوة وصوتك حلو وأدائك حلو وروحك الطيبة اللي تشارك معنا في كل حلقات البرنامج المفتوح. يعطيك العافية فهد. بارك الله فيكم، في أمان الله. إن شاء الله، في أمان الله. لا تنسانا من